شوفوا هذه النخلة ضرب فيها البرق، هذا البرق ضرب في النخلة ولعها. شوفوا يا ناس هذا البرق اليوم الساعة 6:30. شوفوا يا معلم ولعت كيف؟ ضرب فيها البرق في طريق السلطانة جنب منطقة مش عابد. شوفوا كيف البرق حرق النخلة، ضربت البرق في النخلة قدامنا وولعها. يا ربي قدرتك على كل شيء. شوفوا الدفاع المدني جاء، الدفاع المدني شرد بعيد من اللي بالطاير. شوفوا الشرار كيف، شوفوا الناس. يا ربي لطفك بجاهك يا رب. شوف كيف قدامنا البرق ضرب فيها والله العظيم يا اخوان. يا ربي لطفك. شوفوا النخلة كيف تنحرق. انا ده وقف السيارات يا اخوان. الله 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 الله. يا الله شوفوا كيف يا اخوان